تأتي هذه الدورة التكوينية بعد النجاح الحملة الإعلامية التي قادها فرع الاتحاد المغربي للصحافة الإلكترونية فرع طنجة أصيلة تحت شعار من أجل صحافة راشدة ومسؤولة. ووعيا منا بضرورة التكوين وأهمية التكوين قمنا بإعداد هذه الدورة بشراكة مع المدرسة العليا للتجارة والتسيير بغية الرقي بأعضاء الفرع ومخالطي الفرع، الرقي في تكوينهم وفي تفاعلهم مع هذا الإعلام الجديد، الإعلام الرقمي. أكيد أن الحديث عن عملية التكوين في إطار منظومة تطوير الإعلام الرقمي أو الإلكتروني هي عملية ليست بمستحدثة، ولكن هي عملية ترتبط بمنظومة معينة تخضع لمجموعة من المعايير الوطنية وكذا الدولية. أقول أن عملية التكوين كذلك تخضع أو تنصب بالأساس على الصحفي الإلكتروني باعتباره هو الأداة الأساسية وهو المستهدف بالأساس بعملية التكوين. أكيد أن عملية التكوين هذه تبقى ضرورة ملحة أمام جميع العاملين في حقل الإعلام الإلكتروني، خصوصا ما يمكن تسميته بالإعلام الإلكتروني الجاد المسؤول المتزن، الذي يحاول نقل رسالة معينة، الذي يحاول نقل خبر مع حرية التعليق، الذي يحاول في كل مرة المساهمة من أجل بناء رأي عام ينتقد من أجل أن يبني وليس أن ينتقد من أجل الهدم أو من أجل فبركة مجموعة من القضايا الهامشية التي لا تعني سواء الشعب المغربي أو الرأي العام المغربي أي الوطني أو العالمي أو العربي بالخصوص. أيضا أقول بأن عملية التكوين هذه هي ضرورة بالنسبة لكل صحفي أن ينحو أو أن يذهب أو أن يبحث بشكل حثيث من أجل التكوين وإعادة التكوين، لأن الإعلام الرقمي بما أنه إعلام يتطور في كل مرة بصورة كبيرة جدا، فعلى الصحفي الإلكتروني وعلى الإعلام الإلكتروني أن يطور نفسه بنفس السرعة وبنفس التلقائية من أجل الوصول إلى صحفي إلكتروني وإعلامي إلكتروني في مستوى التطلعات سواء المتلقي أو المستهدف بالوسيلة الإعلامية الإلكترونية. الدورة التكوينية التي سينظمها فرع الاتحاد المغربي للصحافة الإلكترونية بطنجة أصيلة يأتي في إطار سلسلة من الدورات التكوينية التي سينظمها الاتحاد مجموعة من المدن والجهات المغربية. بطبيعة الحال هناك دورة تكوينية بمدينة أكادير يجب الاستعداد لها بالتنسيق مع المديرية الجهوية هناك بوزارة الاتصال، أيضا بمدينة تارودانز، هناك أيضا دورة بمدينة التنغير الاستعدادات الجارية، ثم أيضا مدينة الحسيمة التي بدأت مؤخرا استعداداتها من أجل احتضان دورة تكوينية في الصحافة الإلكترونية. بطبيعة الحال هذه الدورة التكوينية تأتي مساهمة من الاتحاد المغربي للرقي بمهنة الصحافة الإلكترونية. أعتقد أنه لا يمكن أن نؤسس لصحافة رقمية مهنية قوية مضمونا ومحترمة شكلا إلا بتكوين وتكوين مستمر لكل العاملين والعاملات في هذا القطاع، خاصة أن هذه الصحافة فرضت نفسها بتفاعليتها وبسرعتها. كل المؤسسات سواء كانت عمومية أو غير عمومية معنية بمواكبة هذا التطور الكبير لتعلم الصحافة الإلكترونية. نتساءل مع كل المتسائلين هل أعددنا شعبا خاصة في معاهدنا خاص بالتكوين، شعبا خاصة بالتكوين وتكوين مستمر للصحافة الرقمية؟ هل لدينا استراتيجيات تشاركية مع كل العاملين لمواكبة هذه التطورات؟ هل لدينا مكونون في مستوى الحدث؟ علينا أن نجيب على هذه التساؤلات كلها حتى لا نتجاوز بفعل التطورات الكبيرة تعرفها الصحافة الإلكترونية. بسم الله الرحمن الرحيم. نعيش اليوم ظاهرة وهي ظاهرة الإعلام الرقمي الذي أصبح يعني واحد صراع واحد تنافس نحو الارتقاء، نحو تحقيق الأهداف في جميع المجالات، بالمجال الاجتماعية والاقتصادية والثقافية والفنية والإعلامية، وهو الموضوع الذي سنعيشه مع الاتحاد المغربي للصحافة الإلكترونية. Bon, pour toutes les personnes qui sont là pour assister à cet événement, je vais dire une chose, c'est nulle part on ne peut ignorer le rôle de la technologie dans le domaine de l'informatique, dans tous les domaines aussi,
Pour cela, il faut agir, il faut faire une formation continue et pas formation seulement. لما كان الإعلام الإلكتروني شاملا ويجمع ما بين هو المكتوب وما هو سمعي وما هو بصري، كان للدورات التكوينية دورا أساسيا في تحيين وتحسين المخزون العلمي والتقني للفاعلين في هذا المجال، وبالتالي أصبح من اللازم إخضاع أي صحفي لهذه الدورات التكوينية التي تعتبر الحقنة أو الشحنة الدافعة للعطاء وتحسين العطاء. الدورات التكوينية هي أساس صناعة كل صحفي وصحفي خصوصا الصحافة الإلكترونية، لأنه يتحمل مجموعة من الإكراهات العمل الميداني وإكراهات العمل التقني داخل الاستوديو، وأيضا الإكراهات الكتابة وصياغة النصوص. وبدون الدورات التكوينية يصير الصحفي الإلكتروني متجاوزا وخارج الإطار الزمني، وبالتالي لا يمكنه مسيرة التطور الذي تعرفه هذه الصحافة من حين إلى آخر، ويصير عطاؤه أقل من جيد. طبعا وانسجاما مع البلاغ الاخير للمكتب التنفيذي الداعي كافه الفروع على المستوى الوطني باحداث تكوينات تساهم في الرفع والرقي من الاعلام الرقمي، وذلك حتى يتمكن الصحفي او الاعلامي من ضبط اخلاقيات المهنه. L'École supérieure de commerce et de gestion de Tanger, à travers cette coopération avec l'Union marocaine de la presse électronique, sur la programmation des 2 jours de formation concernant, au profit bien sûr, s'ouvrir sur son monde extérieur et son milieu socio-professionnel, puisque nous organisons toujours des activités. Et ces activités, elles étaient toujours publiées au niveau de la presse écrite. Maintenant, tout le monde sait que la presse électronique il gagne de plus en plus de la place par rapport aux autres supports. Et nous sommes tout à fait engagés pour aider l'Union marocaine de la presse électronique afin tout simplement de refaire cette expérience et pourquoi pas arbitrer cette journée toujours au niveau de nos locaux. Et nous nous engageons à inviter des intervenants étrangers même, que l'école tient tout simplement à les recevoir dans les meilleures conditions, afin tout simplement de consolider la compétence des différents intervenants au niveau de ce domaine. يبدو لي أن وزارة الاتصال المعنية، النقابة الوطنية للصحافة المغربية المعنية، الاتحاد المغربي المعني، كل الإطارات المعنية لمواكبة التطورات التي تعرفها الصحافة الرقمية. L'école supérieure de commerce et de gestion Tanger, elle a été toujours ouverte pour ce genre d'activité qui consiste à promouvoir le travail au niveau des différents domaines et surtout au niveau de la presse électronique, grâce auquel nous essaierons par tous les moyens de communiquer avec l'extérieur et surtout nos futurs étudiants, les bacheliers. وفي الختام نشكر كل الضيوف الذين لبوا الدعوة وكل الحاضرين معنا، ونجدد الشكر للمدرسة العليا للتجارة والتسيير على فتحها لنا هذا المجال، ونشكر كل الزملاء الصحفيين والإعلاميين، ولنا عودة إن شاء الله في برامج أخرى وفي مشاريع أخرى، مع تحيات الاتحاد المغربي للصحافة الإلكترونية فرع طنجة أصيلة، والسلام عليكم ورحمة الله.